يلعب معانا ما يكملوش معانا. كيف كيف للكرتوش، كيف كيف للبوليس، كيف كيف للداخلية، كيف كيف للتعذيب، وكيف كيف للقهر، وكيف كيف للبطالة. 14 جانفي ثورة الكرامة، نداء وتذكير للمجلس التأسيسي. يا ترويكا، يا جبالي، يا المشوقي، هذا الشعب، هذا الشعب وأنتم الرعاية، هذا الشعب وأنتم الرعاية، هذا الشعب اللي ناضل واللي تسجن 50 عام، واليوم جاو جبالي، جات محرزية، جات المرزوقي وغيره يحكم. توا في الوقت الحاضر توا الكرتوش، الكرتوش في سيدي بوزيد، الكرتوش في سيدي بوزيد، والتوفيق والتوقيف. احنا نقولوا للحكومة اللي عمل الثورة شباب تونس وبنات تونس قبل رجالها، واحنا رانا باش نكملوا الثورة، وكيما تحديتوا تتنحوا، وكيما احنا نضلنا ونضرنا بن علي، ما نجموش تكيدونا انتوما كمشة سراق وكمشة خونة وكمشة عملاء. مساواة في الحقوق والحياة، مساواة، مساواة في الحقوق والحياة. والثورة قامت على الحريات وقامت على التشغيل. أول ما بدأت تضرب الحكومة هذه ضربت حق التظاهر وضربت حق الإضراب، ونحت 100 دينار للمعلمين اللي أضربوا 3 أيام نهار 12 حتى 26. ثم في نقاشات المجلس التأسيسي من أجل القضاء بين تنكشف إنه هما ما همش مع استقلالية القضاء، واحنا شعب مع قضاء مستقل. ثم الآن ارجع ارجع. ارجع. جماعة النهضة.